السلام عليكم الاخوان. اليوم غادي نكملوا لو كور ديالنا ديال الالجبر. الالجبر ديال اس 1 ديجا وصلنا للسوز اسباس فيكتوريال. شفنا لي سباس فيكتوريال وشفنا لي سوز اسباس فيكتوريال. ديجا لحت لكم مع جوج لي فيديو. قبل ما تبداو هذا الفيديو هذا تفرجوا في هاد جوج الفيديو باش تفهموا، حيت اليوم ان شاء الله غادي ندخلوا للمعقول. يعني اليوم غادي ندخلوا غادي تكومبليكاو شويه لي الشوز، يعني غادي تصعب شويه القضيه، ولكن غادي نحاولوا ما امكن نبسطوا لكم الامور مزيان. شفنا انا راه دابا هاد الدرس ديال الالجبر ديال اس 1 كما قلت لكم، راه كو سوا اس ام بي سي 1 ولا مي بي سي 1 ديال لي فيستي ولا اس ام اي 1 صحيح. الكلام هادو لي كلاس بريباراتوار ولا نسا انسو دو سويت. دابا شفنا ديجا لي سباس فيكتوريال ديالنا. اسباس فيكتوريال شنو هما لي كونديسيون باش يكون واحد لابارتي او واحد لونسومبل نقولوا ليها بلي هي اسباس فيكتوريال. شفنا سوز اسباس فيكتوريال، واحد لابارتي اف ابارتي انا او كنقولوا عليها سوز اسباس فيكتوريال دو او. ديجا شفنا هادشي، سير عاودوا لي فيديو باش تفهموا. اليوم غادي نكملوا لو كور ديالنا. وصلنا لابارتي بالضبط ديال لي سوز اسباس فيكتوريال. لقينا بلي باش نقولوا واحد لابارتي اف دو او كنقولوا عليها بلي هي واحد لو سوز اسباس فيكتوريال. سوز اسباس ديما نبقى نكتبها لكم بالابريجي، سوز اسباس فيكتوريال دو او. فهمتها؟ الا كانت كيلكو سوا اكس ايغريك يكون سوا الفا هاد اكس ايغريك ابارتي انا اف يكون سوا الفا بيتا ابارتي انا ار. خاص هاد لا كونديسيون هادي تحقق الفا فوا اكس بليس بيتا فوا ايغريك غادي ابارتيان ا اف. مفهوم؟ كيف ما كانت عندنا واحد اكس ايغريك جبناهم دو فيكتور جبناهم من اف، هاد الفا اكس بليس بيتا ايغريك غادي نلقاوهم في اف، ما غنلقاوهمش في شي بارتي اخرى اللي من غير اف. داكشي علاش كنقولوا اف واحد سوز اسباس فيكتوريال دو او. يعني اي فيكتور جبنا هاد اف باش تكون واحد سوز اسباس فيكتوريال. اي فيكتور جبنا واحد الفيكتور ا، كما قلت لكم في الالجبر ما كنديروش فيكتور في الفوق، كنديروا ا دي راه فيكتور ولا واحد لابا ولا واحد ليليمون دو اف جبنا منها واحد الفيكتور اخرى ولا واحد ليليمون بي. فاش غنديرو ا بليس بي غادي نلقاوه بلي ايكالا واحد سي اللي حتى هو كينتمي لاف. يعني كيما كان واحد جوج لي فيكتور جبناهم كو سوا ضربنا الفا فوا ا فوا بي بليس بيتا فوا بي غادي نلقاوهم عيطونا واحد ليليمون حتى هو في اف باش نقولوا هذا بلي راه سوزي سباس فيكتوريال. واحد لوكا بارتيكولي اللي خاصكم تعرفوها، قلنا كيلكو سوا الفا اي بيتا ابارتيان ار. غادي ناخدو حنا واحد لوكا بارتيكولي زيرو ابارتيان ار. دائما في اي اسباس فيكتوريال زيرو كيف ما كانت واحد لو فيكتور اكس جبناها من هاد اكس ابارتيان اف، كيف ما كيلكو سوا اكس ابارتيان اف فاش غنديرو زيرو فوا اكس خاص فورسيمون حتى هي ابارتيان اف. انطلاقا من هاد العلاقه هادي حنا جبنا كاع ايكغيك وبدا جبنا حنا غير اكس. كيلكو سوا اكس ابارتيان اف كيلكو سوا الفا ابارتيان ار الفا فا اكس ابارتيان اف. هي دابا جبنا كيلكو سوا اكس كيف ما كانت اكس جبناها من اف. الا ضربناها في واحد الزيرو حيت زيرو ابارتيان ار، الا ضربناها في واحد زيرو حتى هي خاص تكون ابارتيان ار. وزيرو فا اكس شنو كتعطينا زيرو. الوغ واحد الكونديسيون اللي هو نيسيسير دائما قبل ما نمشي ندير لو كالكول ديالي خاص زيرو فورسيمون appartient appartient à f باش نقولوا ان اف سوز اسباس فيكتوريال. اول حاجه نشوفوا زيرو واش كتنتمي. علاش زيرو واش كتنتمي؟ نعاود لكم. حيت قلنا كيلكو سوا اكس appartient à f كيلكو سوا الفا appartient à r الفا فوا اكس appartient à f. هذا هو الكونديسيون باش يكون اسباس فيكتوريال. هذا غير واحد لو كونديسيون بارتيكولي. لو كونديسيون الثاني كيلكو سوا اكس يغريك appartient à f اكس بليس ايكغيك ابارتيان اف. دابا هادو ممكن دابا هادو راه جوج لي كونديسيون، ياك هادو جوج لي كونديسيون ممكن لينا نلخصوهم في هاد الكونديسيون هذا اللي بغيتي تخدم بهم. بغيتي تخدم بهاد الكونديسيون كلكو سوا اكس هذا كونديسيون واحد ولا كنقولوا له كريتير. هذا واحد لو كريتير ولا كيتحققوا هاد الكريتير يعني اكس الفا اكس ابارتيان اف و اكس بليس ايكغيك ابارتيان اف. حنا قلنا واحد لوكا بارتيكولي ديال هادو هو الفا تيغالا ار. الفا تيغالا زيرو. زيرو
فوا اكس خاص نلقاو دوا فورسيمون بارتيال اف و 0 فوا اكس راه هي لو فيكتور نيل ماشي هي 0 0 فوا اكس راه ماشي 0 0 فوا او هي 0 دو او الا كانت اكس هي x1 x2 x1 y1 z1 par exemple عندها 3 coordonnées alors 0 فوا هاد x اش غيعطينا خاص يعطينا 0 دو هادي دو ار 3 ولا 0 دو او شنو هي 0 دو او يعني 0 0 يعطينا فيكتور ما يعطينا 0 ما يعطيناش واحد لو نومبر 0 0 راه غير معروف 0 راه جينا ندرسو واحد او واحد لونسومبل او راه 0 راه غير معروف الوغ كنقولو لو فيكتور نيل يعني 0 دو او داكشي نكتبو 0 دو او الوغ واحد لو كونديسيون ضروري خاص يتحقق 0 دو او ابارتيان اف يعني قبل ما ندير كاع خاصنا نشوف واش 0 واش كينتمي لاف ولا ما كينتميش ما كينتميش لاف راه ماشي اسباس اسباس فيكتوريال الوغ دابا فضينا دابا مع هاد لو كا بارتيكولي الوغ دابا غادي نقول لكم واحد البروبوزيسيون ولا واحد هذا قال لك تو سوز اسباس فيكتوريال دو او تو لي كيما قلت لكم دابا شنو قلنا دابا تو سوز اسباس فيكتوريال دو او contenant لو فيكتور نيل ياك كاينه فيها لو فيكتور نيل الوغ كنقولوا ان يعني اف راه تخالف المجموعه الفارغه يعني ما يمكنش اف تدخل المجموعه الفارغه حيت اف ضروري خاص يكون فيها زيرو خاص يكون فيها ليليمون زيرو مفهوم الوغ دوطخ باغ اشنو كنقولوا دوطخ باغ كنقولوا ان هاد زيرو او الا اعتبرنا زيرو او هي اف ديالنا اذا سوز اسباس فيكتوريال دو او راه زيرو نيت راه واحد المجموعه اللي فيها غير زيرو يعني اف هاد المجموعه اف اللي عندنا فيها غير زيرو تيقالا غير زيرو فيها واحد ليليمون راه بحد ذاتها راه كنقولوا ليها ايتان سوز اسباس فيكتوريال de E. Alors, si donc le plus petit sous-espace vectoriel de E, on l'appelle le sous-espace vectoriel trivial. كنقولوا ليه sous-espace vectoriel trivial. علاش الا قال لك démontrer ليها démontrer que f est égal à 0 0 de E est un sous-espace vectoriel قال لك اسي démontrer لي هذا est un sous-espace vectoriel غادي نخدمو بديك البروبوزيسيون ولا ديك الكريتير اللي خدمنا عليه قبيله شنو داك الكريتير شنو قلنا عليه شنو قلنا على داك الكريتير قلنا باللي quel que soit x appartient à f quel que soit alpha appartient à r alpha fois x appartient à شنو à f غنخدموها بهاد الكريتير حيت الا بغينا نخدمو بداك الكريتير الاخر ديال quel que soit x y appartient à f عندنا حنا اف فيها غير واحد ليليمون فيها غير اكس ما فيهاش ايكغيك فيها غير اكس الو نخدمو بهاد الكريتير ديالنا كيلكو سوا اكس ابارتيان اف هذا يعني كيفما كان اكس ابارتيان اف عندنا حنا اكس راه تيكالا زيرو حيت اي اكس جبتيه من اف كيفما كان اكس جبتيه من اف حنا اف فيها غير واحد اكس فيها غير واحد زيرو دو او كيلكو سوا الفا ابارتيان اف عندنا الفا فوا هاد اكس فوا هاد زيرو او شنو كتعطينا زيرو دو او شنو هاد زيرو دو او شنو هي راه حتى هي ابارتيان اف الوغ هاد الكريتير هذا تحقق داكشي اش كنقولوا هاد اف est un sous-espace vectoriel كنقولوا ليه لو بلو بوتيت sous-espace vectoriel de E كيتسمى لسباس فيكتوريال تريفيال الوغ غنعطيك دابا واحد الكونتر اكزومبل دائما كنفضل انا نعطي الكونتر اكزومبل على ليكزومبل حيت الكونتر اكزومبل كيخليك تفهم كونتر اكزومبل الا قال لك ديمونطري ليا كو اف شناهي اف هي كيفما كانت x y z appartient à R أس 3 x plus y plus z égale à 1 قال لك démontrer لي هذاك est un sous-espace vectoriel de R أس 3 de R اوكي الوغ شنو قلنا اول كونديسيون خاصنا نشوفو واش غيتحقق ولا لا اول كونديسيون اخوان دائما كنشوفو زيرو يعني دابا هادي ياك غنشوفو زيرو x تيغال à زيرو واش appartient 0 دو او يعني 0 دو ار أس 3 نشوفوها واش ابارتيان اف اول حاجه
شناهي 0 دو او غوص 3 يعني 0 0 0 نشوفها واش ابارتيان اف اسكو ابارتيان اف و نو. الوغ شناهي 0 يعني اكس تيغال 0 y تيغال 0 z تيغال 0. هادي هي لو فيكتور 0 اكس y z. هادي هي 0 0 0 يعني اكس تيغال 0 y تيغال 0 راسكو امبليك فاش كنعوضو اكس ب 0 y 0 z 0 اش كنلقاوها 0 0 z تيغال 1 يعني هاد 0 0 0 نابارتيان بلو ا اف. علاش؟ باش تكون ابارتين خاص تحقق لينا هاد الكونديسيون. باغ اكزومبل كنقول واحد الفيكتور ابارتين الا كانت مثلا اكس تيغال 0 y تيغال 0 z تيغال 1. هاد الفيكتور هادي ابارتين حيت 0 0 1 تيغال 1 يعني ابارتين. ولكن باش كنديرو 0 0 0 تخالف 1 ما كتساويش 1 كتساوي 0. الوغ كنقولو ان 0 0 نابارتيان با اف. الوغ اوتوماتيكمون اف n'est pas un sous-espace vectoriel de R3. دائما اول كونديسيون حققتي هذا كان محقق، هذا شفتي باللي زيرو، عاد كدوز لداك الكريتير اللي شفناه قبيله. هاد الكريتير هذا عاد غدوز لهاد الكريتير حتى كتشوف واش زيرو ابارتيان. الا ما كان زيرو ابارتيان من الديبار بلا ما كاين لاش تبقى تضيع الوقت. مفهوم؟ الوغ دابا غادي نشوفو لانترسيكسيون ديال دوز سوز اسباس فيكتوريال. الوغ شوف، الوغ سوا نديرو سوا اف 1 نديرو سوا اف 1 اي اف 2 نديرو 2 sous-espace vectoriel d'un espace vectoriel E. شوف هدير على بغيتي 2 sous-espace vectoriel d'un espace vectoriel E. F1 intersection مع F2 إيتان تا هو راه إيتان sous-espace vectoriel de E. مفهوم؟ خاصكم تعرفوا بلي الا كانت اف ان راه سوز اسباس فيكتوريال دو او، اف دو سوز اسباس راه لانترسيكسيون ديال دوز اسباس فيكتوريال راه بحد ذاتو ايتان سوز اسباس فيكتوريال دو او. و بلي جينيرالمون فاش كنجينيراليو او بلي جينيرالمون فاش كتكون عندنا اف اي يعني نديرو اف ان بحال قلتي اف ان تقاطع اف دو تقاطع اف 3 تقاطع اف ان est un sous-espace vectoriel de E. هادي كنرمزو عليها F تيكالا E appartient à E if E. هاد الكتابة راه هي هادي التقاطع ديال F1 مع F2 مع F3. اشنو كيساوي هذا؟ الا بغينا ندير إيكالا X appartient، كنقولو ان X appartient à F. اش كتعني؟ يعني X appartient à F E. مفهوم؟ كيلكو سوا اي ابارتيان اي. فهمتوا الاخوان دابا هاد القضيه شناهي؟ يعني كنقولوا ان اكس ابارتيان اف يعني راه في حد ذاتها اكس ابارتيان اف. يعني فاش كنقولوا واحد لانترسيكسيون بين واحد اف 1 و اف 2 تيغالا اف، يعني الا قلنا اكس ابارتيان اف راه صافو ديال اكس ابارتيان اف 1 زائد اكس ابارتيان اف 2. كا بارتيكولي فاش كناخذوا واحد لانترفال ما بين 3 و 16 وكناخذوا لانترسيكسيون ديالو مع واحد لانترفال اخر بادي من 8 حتى 32. يعني هاد لابارتي A1 هاد لابارتي A2 فاش كنديرو لانترسيكسيون ما بين A1 و A2 شناهي لانترسيكسيون؟ يعني بادية فين كيتقاطعو هادي بادية من 8 هنا حتى ل 16. هادي هي التقاطع ديالهم، يعني التقاطع ديالهم بادية من 8 حتى ل 16. اشنو كنقولو اكس. شوف كنقولو ان اكس ابارتيان هاد A1 تقاطع A2 يعني اكس ابارتيان A1 و اكس ابارتيان A2. فاش كنقول واحد اكس كاين هنايا يعني راه اكس راه في حد ذاته راه كاين هنا في هاد القطعه زائد اكس كاين في هاد القطعه. داكشي علاش اكس التقاطع ديال هاد القطعه يعني خاص يكون فيهم بجوج باش يكون في. فهمتوا كيفاش؟ يعني اكس كاين في هنا زائد اكس كاين في هنا. يعني اكس الا لقينا اي اكس جبناه هنا غتلقاه كاين في هادي وفي هادي. مثلا هنا جبنا اكس تيكالا 8 راه 8 كاينه هنا و 8 كاينه هنا. جبنا اكس تيكالا 16 راه 16 كاينه هنايا هي هادي 16 و 16 راه كاينه هنا. مثلا كون خدينا مثلا شي حاجه اخرى هي 17 كاينه هنا ولكن ما كايناش هنا. داكشي علاش الانترسيكسيون ما فيهاش ما دخلش فيها 17. يعني دائما الوغ لانترسيكسيون بصفه عامه فاش كنقولوا انترسيكسيون مع بي تيكالا سي اكس ابارتيان سي شنو كتعني؟ ان اكس ابارتيان ا اي اكس
ابارتيان ا بي. فاش كنقولوا A union B est égal à C, quand X appartient à C, ça veut dire X appartient à A ou X appartient à B. هذه اتحاد، لا هذه تقاطع، هذه اتحاد. فاش كنقولوا A تقاطع B يعني A ها هي A. باش تفهموا عاوتاني نوريها لكم بواحد الشكل اخر، نشرح لكم بواحد لا ميثود واحده اخرى. نشرح لكم هذا باش يبان لكم مزيان. الوغ A هذه هي المجموعة ديالنا A، هذه هي المجموعة ديالنا B. هاد المجموعة هادي هي A تقاطع B. الوغ كنقولو أن X ابارتيان هاد التقاطع A تقاطع B، سافو دير شنو كيعني أن X كينتمي ل A و X كينتمي ل B، حيت هي A كبيرة و هي B كبيرة، يعني A كينتمي ليهم بجوج باش يكون كينتمي لهاد التقاطع. صافي أنه يعني داكشي اش كنقولو فاش كنقولو بصفة عامة، داكشي باش نجينيراليكم نديرو واحد الجينيراليزاسيون ديال ليكريتور باش تفهموها. دائما فاش كنقولو واحد اف تيكالا واحد التقاطع ديال اي ابارتيان اي ديال اف اي، شنو مثلا اللي كيتابع كتعني اف ان اي راه من اي ابارتيان اي، يعني اي راه فيها من واحد حتى ان، يعني اف ان تقاطع اف دو تقاطع اف 3، يعني هاد الكتابة راه هي اف ان تقاطع اف دو تقاطع حتى تقاطع اف ان، يعني لانتيغسيكسيون ديال هادو كاملين اشنو كتساوي. كنقولوا ان اكس اشنو كتساوي هادي في الكتاب ديالي، يعني اكس ابارتيان اف كيسكو سافو دير اكس ابارتيان اف اي. الا كانت اكس ابارتيان اف راه اكس ابارتيان اف اي، يعني هاد اكس راه كتنتمي لهاد اف ان و اف 2 اف 3 اف 4 كتنتمي لهم كاملين باش كتنتمي لاف كيلكو سوا اي ابارتيان اي. مفهوم؟ يعني هذه هي لانترسيكسيون. الوغ قلنا ان هاد لانترسيكسيون هي سوجي سباس فيكتوريال، يعني كيفما كانت الا كانت عندنا اف 1 واحد سوجي سباس فيكتوريال، عندنا اف 2 سوجي سباس فيكتوريال، اف 3 سوجي سباس فيكتوريال، بلي جينيرالمون راه هاد اف اي لا سوم اللي هي اف هي التقاطع ديال هاد اف اي راه حتى هي راه سوجي سباس فيكتوريال دو او. الوغ دابا غادي ندير لكم واحد ديمونستراسيون. هانتوما يلاه انتبهوا مزيان وحلوا معايا ليماجيناسيون ديالكم، حلوا معايا عقلكم مزيان في هاد اللحظه باش نديروا واحد ديمونستراسيون. دائما فاش كنقولوا مونطري نديرو حنا غير واحد مونطري كو اف 1 تقاطع اف 2 اي un sous-espace vectoriel de E tel que f1 عندنا et f2 sont دي سوز اسباس فيكتوريال، يعني اف ان اف 2 عندنا دو سوز اسباس فيكتوريال، وبغينا نمونطريو كو التقاطع ديالهم هذا التقاطع هذا، بغينا نمونطريو بلي هاد لانترسيكسيون بين جوج لي اسباس فيكتوريال كيعطينا واحد لاسباس فيكتوريال. انتبهوا مزيان. الو اول حاجه دائما في الديمونستراسيون شنو غديمونطري عليها، غديمونطري بلي هادي تخالف المجموعه الفارغه. دائما اي ديمونستراسيون كيف ما كانت ديمونطري بلي هادي ماشي ما كتساويش المجموعه الفارغه، عاد بهذوك لي كريتير ديالك. الكريتير ديالنا راه عارفينهم باش نديمونطريو ان اف ان اي حاجه كيما كانت بوكو اف ايتان نديرو هادي هي اف تيكالا اف بوكو اف ايتان sous espace vectoriel quel que soit x et y appartiennent à f ياك quel que soit alpha et bêta appartiennent à r. عندنا هاد لا غولاسيون خاصها تحقق الفا اكس بليس بيتا اي appartiennent à f. الوغ هاد لا غولاسيون خاصها تحقق باش يكون عندنا واحد باش تكون عندنا هادي سوز اسباس فيكتوريال. صافي ليا الوغ خاص هاد لا غولاسيون هادي خاصها تحقق. اول حاجه كما قلت لكم غادي نديمونطريو باللي تخالف المجموعه الفارغه اف 1 تقاطع اف 2 تخالف المجموعه الفارغه. عندنا اف 1 تقاطع اف 2 زيرو كتنتمي زيرو دو او كتنتمي لهاد اف 1 تقاطع اف 2، حيت قلنا اي سوز سباس فيكتوريال فيه زيرو. يعني بحال قلتي دابا هاد راه هاد هادي راه فيها زيرو و بي راه حتى هي فيها زيرو، و كاي اي سي جبتيها راه حتى هي راه فيها زيرو، يعني التقاطع ديالهم راه على الاقل بعدا راه كاين زيرو. بلا ما قبل ما نديمونطرو ان راه فيه شي حاجه اخرى بعدا راه فيه زيرو.
هو الاول. يعني راه زيرو راه كتنتمي ل اف ان تقاطع اف دو، حيت علاش؟ حيت زيرو راه ابارتيان اف ان، زيرو دو او ابارتيان اف ان، اي زيرو دو او ابارتيان اف دو، دونك زيرو دو او ابارتيان اف ان تقاطع اف دو. الوغ من هاد العلاقه الاولى شنو لقينا؟ بلي لقينا اف ان تقاطع اف دو تخالف المجموعه الفارغه، تخالف لونسومبل فيد. الوغ دابا هادي راه هي اول حاجه خاصك ديمونطريها اولا. ثانيا غادي نمشيو غادي نطبقوا هاد العلاقه ديالنا، غادي نجبدوا واحد اكس ايكغيك ابارتيان اف. فاش كنقولوا كيلكو سوا اكس ايكغيك ابارتيان اف، خاصنا نجبدوا هاد الفا بيتا ابارتيان اف. فاش نقول هاد اكس ايكغيك ابارتيان اف شنو كتعني؟ قلنا اف راه هي التقاطع ديال اف ان و اف دو، يعني اكس ايكغيك راه ابارتيان اف ان اي اكس ايكغيك ابارتيان اف دو. يعني كنقولوا اكس ايكغيك ابارتيان اف اي تيلكو اي كتساوي من واحد لجوج، يعني راه اكس ايكغيك ابارتيان اف. فاش كنقولوا اكس ايكغيك ابارتيان اف، طونكو اف هي الطاقه ديال اف ان اف دو، راه اكس ايكغيك ابارتيان اف ان اي اكس ايكغيك ابارتيان اف دو. الو خاصنا ديمونطريو بلي الفا اكس بليس بيتا ايكغيك ابارتيان اف. الو هنا الفا اكس بليس بيتا ايكغيك طونكو هذا سوز سباس فيكتوريال، الو الفا اكس بليس بيتا ايكغيك كنلقاوها ابارتيان اف ان اي الفا اكس هنا نفس الفا اللي خدينا هنا كيلكو سوا، يعني كيلكو سوا الفا بيتا ابارتيان ار. هنا الفا بيتا اكس ابارتيان اف ان. علاش؟ حيت هذا سوسي سباس فيكتوريا، يعني خاص يحقق هاد الكريتير. كذلك مثال هنا الفا اكس بليس بيتا ايكغيك ابارتيان اف دو، حيت هذا تا هو اف دو سوسي سباس فيكتوريا. الو الفا اكس بليس بيتا ايكغيك راه كينتمي لهادي كينتمي لهادو. الو الفا اكس بليس بيتا ايكغيك كينتمي لاش؟ كينتمي لاف ان تقاطع اف دو، اللي هي شنو هي؟ اللي هي اف. الو شنو لقينا؟ بلي الفا بدينا بالفا اكس اكس ايكغيك ابارتيان اكس ايكغيك ابارتيان اف، لقينا بلي الفا اكس بليس بيتا ايكغيك ابارتيان اف. الو شنو كيعني هادشي هذا؟ كيعني ان اف اللي هي اف ان تقاطع اف دو ايتان سوز اسباس فيكتوريال دو او. مفهوم؟ يعني دائما دابا ديمونطرينا لكم باللي دائما التقاطع ديال دو سوز اسباس فيكتوريال، التقاطع ديال دو سوز اسباس فيكتوريال راه الا كانوا هاد جوج راه دو التقاطع ديال دو سوز اسباس فيكتوريال تاع سوز اسباس فيكتوريال دو او. مفهوم؟ الوغ دابا شفنا لانتيرسيكسيون، دابا غادي نشوفو لاديسيون ديال سوز اسباس فيكتوريال. الوغ شوف ركزوا مزيان. الوغ اف تيكالا اف ان بليس اف دو. الا كانت اف ان سوز اسباس فيكتوريال اف دو سوز اسباس فيكتوريال اف ان بليس اف دو ايتان تا هي براسها راه ايتان سوز اسباس فيكتوريال دو او. الوغ دائما كيفاش اشنو كتعني هاد الكتابه؟ الوغ اكس ابارتيان اف اشنو كتعني؟ كتعني ان اكس تيكالا اكس ان بليس اكس دو تيلكو اكس ان ابارتيان اف ان اي اكس دو ابارتيان اف دو. فهمتي؟ يعني كيف ما كانت هاد اكس راه كنلقاوها راه كتساوي واحد اكس ان بليس اكس دو تيلكو هاد الفيكتور راه كتنتمي لاكس ان هذا. الوغ كنكتبو بلي جينيرالمون اف كيفاش كنكتبو هي اكس ان بليس اكس دو تيلكو اكس ان ابارتيان اف ان اكس دو ابارتيان اف دو. الوغ فاش كنقولوا لانتيرسيكسيون شوف واحد الكريتير اللي هو مهم دائما، هاد لا سوم ديال سوز سباس فيكتوريال و سوز سباس فيكتوريال الا كانت اف ان تقاطع اف دو تيكالا التقاطع ديال هادو تيكالا زيرو، يعني ما كيتقاطعوا الا في زيرو، يعني هذا راه واحد اللي صباح قلنا راه زيرو كينتمي ليهم بجوج. الا كانوا ما كيتقاطعوا غير في زيرو ما كيتقاطعوش في شي حاجه اخرى كنقولوا ان هاد لا سوم اف ان اي اف دو اي ديريكت. اشنو كتعني؟ كتعني ان كنديرو هذا هكا، يعني كنقولوا ان اف تيكالا اف ان بليس اف دو، وكنقولوا بلي اف ان اف دو سون سيبليمونتير دو اف. فهمت الاخوان؟ الو دائما لا سوم ديال دو سوس سباس فيكتوريال كيعطينا واحد لاسباس فيكتوريال. الا كان التقاطع ديال هاد لو سوس سباس فيكتوريال ما كيتقاطعوا غير في زيرو، يعني كيتقاطعوا في واحد ليليمون اللي هو زيرو دو او، كنقولوا ان من الاحسن ندير لكم ديك اف هنايا، ندير لكم او او تيكالا اف ان بليس اف دو. الوغ كنقولوا اف ان اي اف دو سون supplémentaires.
سيبليمونتير وكنقولوا بلي هاد لا سوم اي ديريكت. هاد لا سوم اي ديريكت. الوغ دائما شوف بغيتو نديمونطريو على هاد اف ان بلي هي سوز سباس فيكتوريال راه باينه، يعني راه باينه دائما فاش كنقولوا اف. شحال هي اف؟ اف هي اكس ان بليس اكس دو تيلكو اكس ان ابارتيان اف ان اي اكس دو ابارتيان اف دو. فاش غنديمونطرو بلي هي واحد حتى هي راه هاد لاص بلي اف اللي هي سوز سباس فيكتوريال. شوف انت شوف اي اكس كيلكو سوا هنا غدير كيلكو سوا اكس ايكغيك ابارتيان اف، خاصك ديمونطري ان الفا اكس بليس بيتا ايكغيك ابارتيان اف. هادشي اللي خاصك ديمونطري، يعني خاصك تبدا من هادي وتلقى هادي تيلكو الفا بيتا ابارتيان ار كيلكو سوا الفا بيتا ابارتيان ار. الوغ اكس ابارتيان اف شنو كتعني؟ ان اكس راه كتساوي اكس ان بليس اكس دو تيلكو اكس ان ابارتيان اف ان اي اكس دو ابارتيان اف دو. احنا بدينا دابا بهادي y ابارتيان اف شنو كتعني؟ انها كتساوي y ان بليس y دو تيلكو y ان ابارتيان اف ان y دو ابارتيان اف دو. مفهوم؟ الوغ الفا اكس بليس بيتا y شنو كتعني؟ شنو كتساوي؟ يعني كتساوي الفا اكس ان بليس بيتا y ان بليس الفا اكس دو بليس بيتا y دو. الوغ عارفين بلي اف ان هي سوجي سباس فيكتوريال، سافو دير الفا اكس ان بليس بيتا y ان راه كتعطينا واحد اكس غرونت اكس ولا اكس بريم اللي حتى هي ابارتيان اف ان، حيت هاد اف ان راه سوجي سباس فيكتوريال، يعني الفا اكس ان بليس بيتا y غتعطينا واحد اكس اللي ابارتيان اف ان. هاد الفا اكس دو بليس بيتا y دو حتى هي راه واحد غتعطينا واحد y بريم تيلكو y بريم حتى هي ابارتيان اف دو. علاش ابارتيان اف دو؟ حيت اكس دو y دو ابارتيان اف دو، اف دو سوجي سباس فيكتوريال، دونك الفا اكس دو بليس بيتا y دو ابارتيان اف دو. الوغ لقينا بلي هاد لاصوم هاد الفا اكس ان عطاتنا واحد لاصوم ديال دو تيلكو هادي ابارتيان اكس ان ابارتيان اف ان، وعطاتنا هادي ابارتيان اف دو. الوغ هاد الفا اكس بليس بيتا y ابارتيان اف. علاش؟ حيت حققت لنا هاد الكونديسيون، عطاتنا واحد جوج د القيم، عطاك واحد جوج لي فيكتور، عطاك واحد الفيكتور لقينا بلي ابارتيان اكس ان بليس بيتا اف. يعني حنا لقينا صحيحه. الوغ اف راه سوز سباس فيكتوريال، يعني لاصوم ديال دو جوج سباس فيكتوريال سوز سباس فيكتوريال. الوغ دائما في لي ديمونستراسيون راه هما راه سامبل، راه مكانش شي ديمونستراسيون اللي هي صعيبه. الوغ لي ديمونستراسيون كاملين بصفه عامه راه ساهل، خاصك غير تبدا هداكشي من فهمتي، تبدا داكشي من الزيرو في ستاتيستيك. الوغ غادي نشوفو دابا واحد لا فامي متى كنقولوا بلي واحد لا فامي جينيراتريس. مفهوم؟ الوغ بعدا شوف فاش كنقولوا تيغالا فيكتوريال، ندير واحد فيكتوريال ديال اف باغ اكزومبل تيلكو اف. فاش نقولوا نشرح لكم هاد الكتابه شنو كتعني. هاد الكتابه دابا تيغالا فيكتوريال اف تيلكو اف راه ماشي سوجي سباس. هنا تيلكو اف راه غير واحد لا فامي دي فيكتور فيها اكس 1 اكس 2 اكس 3 اكس 4 حتى اكس ان. هذه هي اف. كنقولوا ان او تيغالا فيكتوريال اف سافو دير كلكو سوا اكس كيف ما كانت اكس ابارتيان او، كنلقاو بلي هاد اكس تيغالا الفا 1 اكس 1 بليس الفا 2 اكس 2 بليس الفا ان اكس ان. يعني كنقولوا ان هاد اف انجوندر او ولا est une famille génératrice. يعني كنقولوا ان اف اي engendre e ولا if est une famille génératrice. علاش فامي جينيراتريس؟ حيت كيفما كان كيلكو سوا اكس ابارتيان او، بحال قلتي كيلكو سوا اكس ابارتيان واحد لو فيكتور ابارتيان ار 3، كتلقى هاد اكس كتساوي لينا واحد الفا اي بليس بيتا جي بليس زد كا. تيلكو هادو حتى هما راه دي فيكتور، ديك هاد راه اكس ان ايكغيك ان زد ان بحال هكدا جوج لي فيكتور هادو اكس ولا ايكغيك جي. الوغ هاد اي جي كا كنقولوا لهم جينيراتريس، اون فامي جينيراتريس ولا اونجوندر او. الوغ حيت كيلكو سوا اكس ابارتيان ا او
كنلقاو واحد لا كومبينيزون لينيير كتسمى كومبينيزون لينيير ديال هاد لي فيكتور هادو. يعني كنلقاو هاد اكس هادي ايت اون كومبينيزون لينيير. شنو كتسمى كومبينيزون لينيير؟ يعني كومبينيزون لينيير دو اكس 1 اكس 2 اكس 3 يعني كتساوي الفا 1 اكس 1 بلس الفا 2 اكس 2 بلس alpha n x n. Et on écrit كنكتبو la somme de i est égale à 1 jusqu'à n ديال alpha i x i. Alors x est égal à la somme de i est égal à 1 jusqu'à n. يعني كنقولو أن x est une combinaison linéaire de x i. وهاد alpha i ce sont des coefficients de la combinaison linéaire. coefficients يعني هادو كيتسموا المعاملات. و x i هي دوك لي فامي اللي قلنا جينيراتريس. سي une famille génératrice. الوغ اكس كنقولها واحد لا كومبينيزون لينيير. يعني ممكن تكتب كواحد لا كومبينيزون لينيير ديال اكس 1 اكس 2 اكس 3 اكس. يعني عقلوا عليها دائما كنقولوا هاد اكس هادي اي اون كومبينيزون لينيير دو اكس. يعني اكس سي كري كوم دو سيت فاسون. يعني الفا 1 اكس 1 بلس الفا 2 اكس 1 بلي جينيرالمون لا سوم دو اي تيغال 1 جيسكا 1 دو الفا اي اكس. الوغ غادي نعطيكم واحد ليكزومبل. فاش غادي ناخدو باغ اكزومبل او 1. فاش غادي ناخدو او 1 فيها 1 0 0 E2 فيها 0 1 0 0 jusqu'à En تيغالا هادو كاملين دي فيكتور 0 0 1. انا هاد لي فيكتور غادي فيها 1 دي 1 في الكوفيسيون الثاني 1 في الكوفيسيون تاع حتى ان 1 في الكوفيسيون تاع. الوغ كيلكو سوا اكس appartient à E تلك الديمونسيون ديال E هي n. يعني عندها n هذا كيلكو سوا اكس appartient à E كنلقاو بلي هاد اكس تيغال الفا 1 او 1 بليس الفا 2 او 2 بليس الفا n او n. علاش؟ حيت هاد اكس شنو عنده في المعامل؟ باغ اكزومبل عنده الفا 1 الفا 2 الفا 3 الفا حتى الفا n. الوغ شنو كنلقاو بلي هاد اكس هذا كيساوي هاد الفا 1 فوا او 1 اللي هي 1 0 0 0 0. يعني ها هي الفا 1 بليس الفا 2 فوا او 2. ولا شوف باش تفهموا مزيان هاد اكس تيغالا الفا 1 الفا 2 الفا 3 دار الفا n. شنو كتعني ان كتعطينا لا سوم ديال بزاف ديال لي فيكتور الفا 1 هادو كاملين 0 0 0 0 بليس 0 الفا 2 0 بليس 0 0 الفا 3 بليس لا سوم زيد بليس تال 0 0 0 تال الفا ان. هما هادي هي لا سوم ديال لي فيكتور. يعني هاد الفا 1 الفا 2 الفا كتساوي هاد الفا. فاش غنجمعو هادو كاملين كنلقاو الفا 1 الفا 2 الفا 3. هذا شنو كتساوي لنا الفا 1 او 1 بليس تلك او 1 راه هو هذا اللي فيه واحد هنا. هادي الفا 2 او 2 بليس الفا 3 او 3 بليس تال الفا ان او ان. الوغ شنو كنلقاو؟ يعني هادي هي الفا 1 بليس الفا هنا هادي هي اكس. الوغ كيلكو سوا اكس ابارتيان ا كنلقاو بلي اكس هي واحد لا كومبينيزون لينيير ديال هاد او 1 او 2 او 3 حتى او ان. الوغ كنقولو واحد لا فامي جينيراتريس. الوغ غادي نخص لكم واحد الفيديو اخر اللي فيه لانديبوندونس لينيير واللي فيه لا باز اللي فيه لي فيكتور فيه لا باز ولي ديمونسيون. يعني امتى كنقولوا واحد الديمونسيون ديال او كتساوي ان ولا باز ديالو لي فيكتور لي انديبوندون لينيير لانديبوندونس لينيير وهذا. الوغ دائما الاخوان اللي عجبكم هذا الفيديو ديروا جيم وبارطاجيو مع اصحابكم. ما تبخلوش علينا بلي جيم.